صباح الفل. عايزه اقول لكم امي الله يرحمها يعني انا اتعلمت دي منها، وكنا بنحبها قوي من واحنا صغيرين. يعني حتى طعمها وريحتها كده بتفكرني بايام الشتاء كده في دمنهور عندنا. كانت امي تعمل طبق الرمان ده بطريقه كده معينه ومميزه جدا. عندي ابني الصغير بيحب ياكله كده، يعني فرطه ياكله كده، يعني ما شاء الله كويس ان انا لحقنا شويه شويه لحقناهم. فبيحب ياخده، انا بفرطه كله كده في طبق واقفله بالبلاستيك وبحطه في الثلاجه ياخدوا منه في الاطباق. فتفضل الشويه دول. نفسي كده لما ابني الكبير لما ادم قال لي انا عايزه بسكر، نفسي جابتني كده اعمله بنفس الطريقه بتاعت امي. فهقول لكم بقى ازاي. يعني الجوافه دي شويه ناشفه شويه، بس ايه، خلونا نقطعها صوابع كده، وبعد كده هنقطعها، مش هنحط كتير. وبعد كده هنقطعها ايه مكعبات صغننه كده. نوقف الفيديو عشان ما نطولش عليكم. هقول لكم انا بقى ليه الجوافه محجره وناشفه كده. انا عندي اكرم ابني بيحب الجوافه ورمان، طلب مني جوافه ورمان. الجوافه ما كانتش خضراء، وبصوا حجر، بصوا بتعمل ازاي، اسمعوا، شايفين الصوت ده؟ ما كانتش كده مش هياكلها. الكبير عندي ادم ملوش في الفاكهه قوي، يعني نادرا ما يطلب فاكهه يعني. بس الصغير عندي بيحب الفاكهه جدا، بس لازم الجوافه تبقى حجر عشان يرضى ياكلها. فخلوني بس انا تكتبوا لنا كده في الكومنتات مين زي اكرم بيحب الجوافه بالمنظر ده. في ناس انا عارفه ان في ناس تحب الكمثرى والجوافه وكل حاجه ناشفه وخضراء. يعني خلونا بقى نقول هنعمل ايه. ده رمان كده متفرط اهو، معايا مكعبات جوافه، والجوافه بتدي تيست وريحه وطعم سبحان الله مع الرمان. يعني مش اي فاكهه، يعني مش مانجا، مش برتقال مش تفاح، لا، هي الجوافه مع الرمان مع السكر. هنحط السكر بقى، التحليه دي بتاعتك، تحطي بقى معلقه، تحطي 2، تحطي زي ما انت عايزه. وايه التركايه بقى اللي امي الله يرحمها كانت بتعملها؟ يا اما كانت تحط فانيليا، يا كانت تحط شويه ميه ورد، فانيليا او شويه ميه ورد. فانا هعمل بالفانيليا عشان ولادي مش بيحبوا قوي ميه الورد. واستنى هقول له التركايه التانيه بتاعت امي. الميه اللي هتحط هنا كانه عصير ليمون. هنعصر بقى ليمونتين 3 على حسب الكميه اللي انتي بحب اعصر الليمون كده على فكره. عندي العصاره على فكره والله، بس انا كده بحس ان انا بعرف اخد الليمون كله. خلاص، يبقى اول حاجه الرمان والجوافه والسكر وكيس فانيليا والليمون. خلوني اخلص كميه الليمون، هما دول عليهم ليمونتين وارجع لكم. انا كده عصرت الليمون خلاص. حط بقى ميه ساقعه، ميه سخنه، مش تناكه والله، مش تناكه وربنا. بس احنا الميه عندنا وحشه جدا، ما ينفعش لا تتشرب ولا يتعمل منها حاجه. يعني ممكن تطبخي منها عشان بتتغلي، لكن تعملي حاجه زي كده صعب، وانا ما عنديش فلتر، فمش تناكه مني يعني ان انا حاطه ميه معدنيه. لا والله يا اختي، دي خاربه بيتنا، اقسم بالله خاربه البيت. انتوا متخيلين في عز الصيف بقى احنا بنجيب ميه قد ايه عشان الولاد والحر والعطش وكده؟ استهلاك مش طبيعي اقسم بالله. يعني ادعوا لنا ربنا ييسر الحال ونجيب فلتر كده محترم، لان الميه هنا صعبه لدرجه مش طبيعيه. بصوا بقى الجمال ده بقى لما يتخلط بقى مع بعضه ويتساب بقى ويتغطى كده، نقلبه ويتغطى كده ويتحط بقى في الثلاجه يسقع، يكون بقى الرمان ده نزل بقى العصاره بتاعته وغير بقى لون الميه، يبقى ريحه الفانيليا وريحه الحاجه وريحه الجوافه فكرني بامي قوي الله يرحمها. يعني سبحان الله، انا كنت بحب
مش عايزه اقول ده مش فروت سلطات يعني، بس الخلطه بتاعت الرمان دي انا كنت بحبها قوي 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 من ايديها الله يرحمها. فده كده يعني اقول ايه، فاكهه الرمان كده بطريقه امي مع الجوافه كده والفانيليا والسكر والليمون والميه دي بقى، مش قادره اقول لكم بيبقى طعمها عامل ازاي. بس مش دلوقتي، عايز بقى يتساب وهغطيه. الله اكبر الله اعظم. هغطيه بقى وهسيبه في التلاجة لما يسقع. استنى استنى استنى، انا مش قادره بصراحه. الله يرحمك يا امي، جربوا الوصفه دي، حاجه بسيطه وسريعه في ليالي الشتاء الجميله دي. بالليل كده وانتي قاعده على السرير خدي طبق وادي لاولادك كده كل واحد طبق واديها ما ترحميهاش. باي باي.